عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ايوا جا الخوت، ça va ولا؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة. مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو الجديد. تحياتي لكم كاملين، مرحبا بكم معايا. نتمنى تكونوا الف خير ان شاء الله. اعذروني الخوت، مبقيتش كنلوح فيديوهات بزاف، والله الا غير مع الوقت. فتحياتي لكم كاملين. مازال ما كملتش لكم EP يقين، باقي لينا تقريبا باقي لنا ثلاثة disques في السرد، أربعة لحد ثلاثة. غنمشيو دقة دقة الخوت، كونوا هانيين. بالنسبة اليوم غنبداو واحد ال concept جديد، ماشي انا اللي جدو هذا ال concept، كان في الميريكان، كان بحال les pages بحال كينيس، بزاف ديال les pages كيشدو كي فهمتي كيتناولوا المواضيع اللي هي ال technique rap، okay، المسائل اللي هي تقنية في الراب، كيفاش الرابور كيكتب، اشنو هي التقنية ديالتو، la technique كيفاش كيكتب، ال rhyme scheme، بزاف ديال المسائل غنهضروا عليها. وغنختار لكم واحد الاغنية ذات المورفين قديمه، mixtape Total 2000 و 2012، 2012، اغنية سميتها لا حول. المهم غنشوفوا هاد الاغنيه، غنشوفوا المورفين. اختاريت لكم هذوك الاغاني الاولين زعما شحال هذا باش تعرفوا طريقه المورفين كيفاش كان تيريمي على les multisyllabes. voilà، تحياتي لكم الخوت كاملين ويلا بينا. فتحياتي لكم الخوت، ونبداو في هاد الاغنية ديال المورفين لا حول، ال mixtape Total 2012. كاين بزاف ديال الناس غادي يبقاو يقولوا لي انت مركز على المورفين، على المورفين. انا ماشي مركز على المورفين، ها اختاريت هذه جاتني. نبداو بهذوك les multisyllabes اللي كان تيدير المورفين، ومن بعد غادي نناقشوا كاع الروابا. واي rappeur بغيتو الخوت نشوفو سميتو style ديالو في الكتابه، كتبوا لي في التعليقات، على الراس والعين، ما كاينش مشكل. كاينين بعض الناس شافوني مثلا لحد شورت، هذوك الفيديوهات القصار ديال pause، ودخلوا سميتو بقاو تيعايروا في كومونتيرات: هو اللي انت وليتي داير لنا الفلاح كدا. صاحبي، رانا fan rap صاحبي، انا عزيز عليا الراب، انا ماشي بالضرورة نبقى مركز غير على المورفين، على المورفين، على المورفين. راه كنناقش كاع الفنانة الاخرين، هذا هو ال plan الخوت. فالا كنتي كتسايني زعما نبقى مركز غير على سميتو، راه mauvaise affaire، فهمتي؟ هذا هو ال plan. تحياتي لكم الخوت كاملين. نبداو في هاد الاغنية ديال المورفين لا حول، mixtape 2012. اولا هاد ال mixtape Total هي اول mixtape دارها مورا ما غير الاسم ديالو من ليمبسي، لان كانت عنده بزاف ديال فهمتي ديال les mixtapes قبل بحال ماكسي ناقوس، ماكسي كدا، ماكسي في ايامات ليمبسي. وفاش غير الاسم، هادي كانت هي اول mixtape غادي يدير ف Total، ودار موراها بابريكا، دار انك، دار غالا ويقين، خمسة ديال تحت الاسم ديال المورفين، فهمتي؟ وبالنسبة لي انا كاينين الناس بزاف قال لك اسيدي ما عجباتهمش l'EP يقين، كدا كدا، بزاف ديال البلانات، حيت مازال ما فهموش. راه دابا تفهموا ال plan، غادي تبان لكم EP يقين راه مجهده في ناحية الكتابه، راه مجهده، فهمتي؟ راه طلع ال level بزاف المورفين في ال EP يقين. ولكن بالنسبة لي انا انك، EP انك بالنسبة لي هي الافضل، هذا هو الراي ديالي. كاين الناس غادي يقول كالا كل، فهمتي؟ الراي رايك يحترم، ولكن انا تعجبني انك. سيروا تمزكوا الخوت. فرجعوا الاغنية ديالنا. فكيبدا في l'intro الاول كما كتشوفوا قدامكم الخوت: عشاق جورج كلوني، société de consommation، شي كورة خلعوني، مشارك مع اختو ماريو. سفاح والله، دباح هذا المورفين، والله يتدباح بالله. المهم جورج كلوني، فهادي كلوني فهي deux syllabes كلوني، لكن ما ريماتش مع consommation. كلو conso okay، ولكني مع mation لا. فغادي يجي اللي وراه غادي يريميها مع خلعوني، okay، deux syllabes خلعوني، مشارك مع اختو ماريو، deux syllabes consommation، اختو ماريو، mation ماريو. voilà، شفتو اللعب ديال les syllabes؟ راه ماشي كي حيت كاين لحد الى فهمتي هاد العام هذا 2024، وكاين واحد الفنان بلا ما نذكر لكم الاسم ديالو. اذا غادي يجيو ثاني، غادي يجيو المعجبين ديالو بقى يقول لك ويلي انت كذا، العبودية للمورفين، تتعبدوا المورفين كذا. والله العظيم الى حد الان باقي تيكتب ب syllabe وحده، syllabe وحده، كيكتب ال ligne اللي بغا، داكشي بغا يقول، وكيدير كلمة في الاخر، وكيكتب ال ligne الثاني وكيدير كيخليها ال rime، فهمتي، في الاخر، يعني كيريمي على syllabe وحده، والله العظيم. تخيل انت دابا هذا فنان في 2024، الراب ما عرفت فين وصل. mauvaise affaire اصاحبي، mauvaise affaire. المهم غنمشيو ligne، troisième ligne. قال لك شد القواده لوبي، قواده لوبي، هنا trois syllabes. مورفين ماشي لارغو قواده لوبي، alright، قواده مع قواده، لو مع لو، بيبي، trois syllabes. هاد ريمات على trois ديال les syllabes. راه كاين واحد الذكاء في الكتابه، ولكن ماشي فقط نشوفوا غير المسائل التقنيه. فالمورفين راه كيلعب لك بهاد البلانات اللي multisyllabes وكذا، ولكن في نفس الوقت كيحاول انه يحافظ على السياق باش يبقى داكشي عنده واحد السياق، عنده واحد المعنى، ماشي غير نكتب لك داكشي وما يكونش عنده معنى، يعني فهمتي، ها كنجخلط انا تندير الكلمات وكذا ونستف داكشي الراق، ولكن المعنى ما كاينش واحد السياق. فالمورفين كيخليك ديما كاين واحد السياق، فين غادي داك البلانات، فهمتي، هذا هو اللي كاين. بحال كيدير ديك ب l'anglais كنقولوا double entendre، فهمتي. ال double entendre عندك اكثر اللي غادي تشوفوه مثلا في انك. انك راه بقى محافظ على اللعيبات وكتيريم على les multisyllabes واللعيبات كذا، وكيحافظ على السياق، ولكن في نفس الوقت يعطيك واحد السياق اللي عنده double entendre، عنده جوج معاني، فهمتي. بحال مثلا هنا في يقين راه كاع دار triple، كاع كاين الحاجة اللي كتعطيك ثلاثة المعاني، فهمتي. هنا فين ولا المورفين بدا كيطلع في ال level من هذا الوقت لدابا، ولا كيطلع في ال level في داك المورفينيه ديالو، داك اللغة ديال التمرفين ديالو كما كنقولوا، بدا كيعقد فيها اكثر، فهمتي. وكيبقى الانسان هو الجهد ديالو، يعني كاين اللي غادي يعجبو داك الشيء القديم ديال المورفين، كاين اللي يعجبو هذا الشيء، كاين اللي غادي يعجبو، يعني انت وبالك. هذا هو ال plan. غنمشيو لل verse. ال verse كيبداها ما بين وبين، بين سياسة الترهيب والغلغولة، alright. هذيك ما بين وبين، بين عقب بدا بديك بين، بدا في ال ligne اللي وراها سياسة الترهيب والغلغولة، alright. شدينا طريق لا حول، غلغولة مع لا حول، alright. هذيك بين ريمات مع ديك الدين اللي في الوسط ديال شدينا، شدينا، اما على ما لحقش بالضبط وحط شدينا، فهمتي. راه ماشي لان باش يخلي يكون عنده واحد ال flow في التعبير ديالو في الكلمات، ما غاديش تحس بواحد فهمتي، بواحد الملل، يكون واحد ال flow في التعبير ديالو. هذا هو ال plan. كتجي ديك الطريق اللي كانت من قبل لا حول، كاد يبدا بها اللي موراها. طريق هادي بحال كنسميوها، شنو نقول لكم بالدارجه، بحال قلتي كان تساؤل، شدينا طريق لا حول، غادي تقول انت اش من طريق؟ هو يجاوبك طريق، جا عطاك واحد ال answer، okay، he answer the question، طريق crise cardiaque، alright. عقلوا معايا، crise cardiaque باقي غادي تريمي علاش لا بلانات crise cardiaque. الحجابيه بغات قبله. وانا اش نقول لكم واحد ال plan، انا كنظن المورفين ما كانش كاتب الحجابيه، كان كاتب plan اخر، فهمتي. كان كاتب مثلا مولات الدين بغات قبله، ولكن جاتو ثقيلة في التعبير ديالها، خافت تجرح الناس ويعقب قلبها شوية اذا خلاها الحجابيه. اما كون خلاها مثلا ديك مولات الدين، غادي تريمي مع الدين اللي الفوق، غادي ترمي مع بين، غادي ترمي، فهمتي، كاين عندها واحد le sens، كاين قلبها. ما عليناش. بغات قبلة، alright. والمين. هذيك دي اللي قلت لك كون دارها كانت تريمي مع هذيك المينورات، فهمتي؟ بغات رات، بغات مع مينورات، راه مريمي قبل العطلة. Alright، قبل عطلة كيديروا اول لعبة باقي في نفس ال rhyme، قبل لعبة. Okay، حضي اول، شنو هي اول لعبة تيديروا؟ راه باغي نشرح لكم التكنيك ولكن كيجيب لي الضحك مثل الكتفه اللي كاتب، تيجيب لي plan. حضي شنو هي اللعبة اللي كيديروا؟ قال لك، يقول لك حضي الغار ديالك. هادو المينورات قال لك في العطلة كيمشيو لداك العطلة وداك فهمتي؟ هذيك عقلتو على ايامات المخيمات وايامات البلانات، الناس اللي عندهم مع هادشي علاش كيدوي المورفين. هاد عالم هاد المورفين هذا الله. المهم قالك حطي الغار ديالك، كار ديالك، الغار ديالك، كار ديالك اللي فوق راه ريماها على الغار ديالك باش يخلي كيما قلت لكم واحد ال flow ديال الكلمات. Je m'excuse، اعتذر. باش يخلي واحد ال flow ديال الكلمات غادي باش ما يجيكش واحد الملل في، فهمتي، في الراب ديالو، لان كاين rappeur كيرابي ولكن تيجيك الملل كتحبس ال disque ولا ديك ولا انت كيخلي لك واحد الملل. خصك غير انت تكون تتفهم المسائل اللي هي تقنيه. Okay، الغار ديالك راه ريماه مع كار ديالك اللي قلنا لك الفوق. خدم gardien. Alright، الغار ديالك gardien مع كار ديالك، هادو راه مريمين على بعضياتهم، فهمتي؟ راه deux syllabes. Alright، غادي يجي اللي موراه معلوم معقولة. الشخير في البرلمان، الشخير في البرلمان. ولا لاحظتوا دوك les deux syllabes، ديك ال syllabe الاولى ديال ال gardien باقي تيريمي لها كار، كاردياك كار، هذه ال syllabe الاولى فيها. الغار ديالك غار، هذه ال syllabe الاولى. Gardien تاهي جوج syllabes، كار gardien. Alright، الشخير في البرلمان راه deux syllabes، برلمان باقي تيريمي عليها. Alright، برلمان. غادي يجي اللي موراه قبة القبوبة، قبة القبوبة والسطولة. Alright، السطولة مع معقولة اللي فوقها، السطولة مريمة مع معقولة اللي فوقها. الإعلام نوار وكمان وار عاوتاني مع بار مع كار اللي فوقهم، هادوك ريمين، فهمتي؟ راه باقي تيريمي ب deux syllabes، كار بار وار وار وكمان، كمان مع لامان اللي فوقها، فهمتو؟ راه كاين. والمشكل ديك شكيل مع الشخير، مشكل باش كيلقاو واحد ال flow. راه الناس كيقول لك المورفي راه ما عندوش flow، راه ما كيفهموش شنو هو اصلا ال flow. لان تخيل ما لو كان مثلا كان عنده مثلا شي matériel مفرقع ايامات ليمبسي وكذا، ترى يخربها، فهمتي؟ ولكن هو اصلا ما كانش باغي، فهمتي؟ ما كانش عاطي زعما داك الجهد ديالو كامل، ولكن من ناحية الكتابة راه كان تيكتب، يعني كان بالفطرة ديالو كان تيعرف يكتب الراب. ما عليناش، وصلنا للمشكل قلنا مع الشخير اللي كيبان كمان، حيت هنا بحال دار واحد ال switch غادي يقلب ديك ال rime، ولكن ديك ال rime اللي كانت قبل منها كمان ردها هنا للوسط كيبان. Okay، حبوبه مع قبوبه اللي قبل منها في السطر اللي فات. Okay، تصاب قنبوله، الديور تتريب مسكونة، قنبوله مسكونة، الديور تتريب مسكونة. Alright، الناس كتموت مسكينه، هنا قلب مسكينه، لكن باقي غادي يحافظ على هذيك مسكونة، باقي غادي يريمي مسكينه. كتحس هذيك، حس مع الناس، حس ناس راه مريميه. كتحس بالحكومة مسمومة، حكومة مع حبوبه مع مسمومة مع مسكونة. اش فهمتوا؟ راه كاين واحد اللعب راه علامه، راه ماشي كاش. كاين بعض الناس، ماشي كلشي، كاين بعض الناس كيتسمع على الموسيقى. ولا كنتي باغي تسمع الموسيقى، كنصحك انا تمشي تصنت لل trap. ال trap هو اللي كيلعبوا على داكشي mélodique، ما مهمش تقول les paroles تما، تبقى فهمتي يعاود في الكلمه، فهمتي؟ Trap هو اسهل الانواع ديال الراب اللي كاينين، هو ال trap. كاين انواع بزاف بزاف، فهمتي؟ كاين ال boom bap، كاين funk، نبقى نذكر لك من هنا حتى ما عرفتش اش، فهمتي؟ ال drill عند ال UK، عند النكازه هما اللي شدوا ال drill وطوروه، فهمتي؟ المهم ال drill بحال تقول انجليزي، ال drill ديال النكازه. ال drill راه كيغني عليه دابا. شكون اللي عندنا في المغرب كيغني ال drill شي شوية مزيان؟ عندك هذاك الدري ديال فاس، كليماندو. كليماندو كيدير ال drill، alright. اللي بغى يتصنت لل drill في المغرب يتصنت لكليماندو، كنصحو كليماندو. هادو بالنسبة للدراري اللي كيديروا ال drill. اما بالنسبة لل boom bap راه ما غتصيبوش ما احسن منه، فهمتي؟ ما احسن من المورفين نور بران. كاينين دراري. المهم خلينا ما نبقاوش بعدو. وصلنا الحكومة مسمومه، alright. ولا يمكن غير غلط في الكينه، ديك مسكينه هريماها مع الكينه، يمكن غير غلط في الكينه، alright. واحد التتريب اللي راه قلنا لكم فوق، هذيك الديور تتريب راه تريمي مع الطبيب هنا، تريب طبيب قاري في روسيا، طبيب قاري في روسيا، كان غير صيفطناكم المورفين. لا بس الله تعالى، عرفتي علاش قال هاد ال plan هذا ديال الطبيب قاري في روسيا؟ كان غير صيفطني كوما زعما. هي كاش كاينين اغلبية ديال الطب اللي هما الطب العام تيكونوا قراو في روسيا واوكرانيا، هادو الاغلبية ديال داك الطب العام كما كنقول. وداك الطب العام في الميريكان، نعطيكم انا الميريكان، ما شغلناش انا في المغرب دابا. الميريكان عرفتي الا قلت لهم طبيب عام بحال فهمتي شي حاجة اللي ناقصه اللعب، يعني كيقول لك هذاك غادي يخرج عليك وما عندوش الاختصاص باش انه يقدر يصيب لك يعالجك، ولا يعني خصك تمشي عند اهل الاختصاص، تمشي عند طبيب ديال القلب، تمشي عند ديال القلب كدا ديال كدا، تمشي عند كدا، تمشي عند كدا. شنو بلا هادشي اللي بغى، يعني قال لك قاري في روسيا يعني مشى عند طبيب عام. هادشي اللي بغى يقول، كان غيصيفطني كوما، كان غادي يخرج عليه زعما. المهم كيما شفتو هاديك كان مع كان واحد كان اللي الفوق راه مريمين على بعضياتهم. قاري ري مع يصيفطني okay كوما. غادي يجي السطر ثاني اللي موراه، بيع وشري الدبلومة، خلط الرملة سيما، سيما مع كينة، ولكن كوما مع الدبلومة، voilà، كوما دبلومة، قاري مع شري، بيع وشري، بيع مع الطبيب، بيع طبيب قاري شري دبلومة، خلط الرملة سيما. وهادو اللي مكتوبين باللون الأحمر خلط مع غلط، okay، خلط مع غلط، راه كيريميو على بعضياتهم تاني هادو، لان من كثرة les rimes بديت ندير في الالوان، فهمتي؟ هما كثروا الالوان، فهمتي؟ من كثرة ال rime وليت باغي نكتب بالاحمر وندير هنا ونسطر لكم على هادي، مشكل. المهم وصلنا الدبلومة خلط الرملة سيما، voilà. ولكن جاتني انا plan اخر هنا، كون قال خلط البغلي، هذيك البغلي غادي تريمي تاني مع صيفطني، غير هو بغى يخلي كيما قلت لكم للسياق، لان البغلي اصلا تتكون فيه السيمه، فهمتي؟ البغلي في الناس ديال البني، البغلي déjà كتكون فيه السيمه، كيكون مخلط. البغلي هو المخلط، رملة وسيمه وكذا، هذاك هو البغلي. ولكن باش يخليه هو السياق ما خصوش يقول بغلي وراها السيمه، لا، الرملة والسيمه، يعني خلط رملة وسيمه، وداك الشيء غنتيج عليهم هو البغلي. خلص السياق، راه مبغاش يغير فيه. خلص مع خلط، خلص وخلط، ها هما اللي بالاحمر مكتوبين باللون الاحمر، خلص مع خلط، نفس مريمين على بعضياتهم. كيجي وراه كيقول لك عصير وتيكي، عصير وتيكي، خلص عصير، خلص عصير وتيكي، السينما برد شحال. مسخوط الوالدين، والله الا ما يمكنش. خلص عصير و ticket السينما بردش حليمه. اه لا لا، oh là là، oh là là. زعما راه كيحكي لك على هاد ال société، راه كيما قلت لك راه الفوق هذيك ال société de consommation اللي قال في السطر الاول، قال لي ال société de consommation. هادشي اللي يعني كيمشي كيخدم، كتصيبو ضارب تماره وكذا وما عرفت شنو، تيصور واحد 80 درهم، 70 درهم، 100 درهم في النهار، على حسب كل منطقة فهمتي، الأجر كيرتفع من منطقة لمنطقة. المهم تبدا من 70 درهم غادي طالعة، ياك؟ ماشي ديبلومة، خلط الرملة ciment، يعني خدم في البني. واش مشى دار ملي سالا من الخدمة؟ مشى خلص عصير وخلص ticket وبرتش. هادو هما ال société de consommation، ما كذبش عليهم باش ما نبقاوش ندخلو في شي حوايج، فهمتي؟ المهم السيما مع حليمة مع السينما، هادو كاع تيريميو على بعضياتهم. وخلط مع خلص، كيما قلت لكم كيجي السطر اللي وراه هضرتي مبيوعة، خديت الكلمة كلمة، باقي مع كلمة حليمة، باقي تيريمي عليها. هضرتي مبيوعة، ال ligne رقم 17، الهضرة غير سمية شبعات ميوعة، مبيوعة مع ميوعة، رغم انه نقدروا نقولوا في الوسط ديال الليل اللي الفوق، ها هو جا دابا ولا ال finale، لا الاخر ديال الليل. الكلمة الهضرة غير سمية شبعات ميوعة، مبيوعة مع ميوعة، هذيك شبعات مع خلص مع خلط، شبعات خلط غلط. المهم وكيجي ال ligne الاخر اللي كيقول فيه المغرب راه 30 مليون، ماشي غير المقرفطين اللي في باليما. باليما واحد ال société كاينه في الرباط، الناس ديال الرباط اللي غادي يعرفوا واحد ال société ترى، المهم société كبيره. هذا هو ال plan باليما. المهم كان هذا هو المورفين من واحد من ابسط ال disques ديالو، راه ماشي شي disque اللي نقولو راه من disque اللي بساط، وراك تشوفوا اللعب كيدير، و disque اللي قدام شويه كتشوفوا اللعب كي في les rimes. وبالنسبه لل rhyme، ال rhyme scheme فكي كل مره كيختلف. راه في l'intro راه بدا A B A B، OK. بالنسبه لل rhyme scheme راه A B A B، عقب تاني غير هنايا، هنا دار مثلا في سميتو في ال verse فاش دار الغلغوله مع لا حول، هنا نسميوها A A، ياك؟ جا مور هذا القبلة قبلة قبلة لعبة، غنسميوها Z Z A A Z Z. هادي هي ال rhyme scheme باش كان غادي، OK. مور هذاك ال ligne اللي قلت لكم بحال كاينين دايرين، هو كيديرهم ك switch، لان مشينا ل ligne 6، ligne 6، حضي الغار ديالك، OK، حضي الغار ديالك، خدم gardien، gardien، هادي gardien مشات مع la main، gardien la main. هنا راه واحد ال switch باش يغير ديك la main اللي جايه البرلمان، راه جاي البرلمان خصو يغير، دار واحد ال switch، فهمتي، باش يغير ال rhyme، ولكن في نفس الوقت ما بعدهاش بزاف على اللي قبلها، على الغار ديالك gardien، فهمتوا؟ هذا هو ال plan. فكان disque صغير، ماشي شي disque لي طويل بزاف. تحياتي لكم الخوت، غنبداو ان شاء الله في هاد ال concept هذا، نبقاو نلعبو كل فيديو كل نهار الاثنين مثلا، ولا غنشوفوا ليه شي نهار نخصوه ليه، كل نهار من السيمانه نبقاو نلوحو هاد الفيديوهات بحال هكا، نختارو شي rappeur ومن بعد نبقاو نديرو des reviews، نبقاو نديرو des سميتو. تحياتي لكم الخوت كاملين. كان هو الفيديو ديال اليوم. اي rappeur بغيتو نديرو ليه هاد ال plan خليو لي الاسم في كومونتيرات. وكنعاودها، راه ماشي انا هنايا غنبقى حاط la chaîne ديالي كامله على المورفين ولاش، فهمتي؟ انا fan de rap، OK، انا عزيز عليا الراب، كنتمزك للراب، غنبقاو نهضروا على الروابا. هذا هو ال plan، الراب في المغرب كامل، فهمتي؟ غير هو بعض الخطرات ملي غنعطي واحد ال respect لواحد ال rappeur على واحد ال plan كتبو، هذاك راه كيتسمى احترام، لان فهمت شنو دار، فهمت البلانات اللي دار، فهمت طريقة اللعب ديالو، فهمت la technique باش دار، وشت طريقته في الكتابة. يعني كاين واحد الصعوبة، ماشي انت الحق كتب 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 ما. ونمشي نسجل وا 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 يتصنتوا الاخرين، واه يا الشليلي يا بابا، فهمتي؟ What the hell. Okay الخو، تحياتي لكم كاملين، تشوفوا فيديو جديد ان شاء الله. Peace. طلع عليك من وسط الضبابة flou، عافية في ال flambeau، garçon الراب في الطابا حلو، زيد في ال rime tabasco، ليلة sábado domingo، اللي داس كتبوس وتقول لك تشاو، تكمل ناعس سولو في ال igloo، شرب باليغو ركب التوربو، في طرقان الراب Gran Turismo، تنشوف غير وابا حليب بال sirop، اولمبيات احسنكم.